Road to Unreal. ان شاء الله ان هذا نوصل هون Diamond 3 او Diamond 2. كم rank ك انت؟ كم percent يعني Diamond 1؟ كم percent؟ 80. بالمية. Nice. في ناس، في ناس، واحد عندي. عندك دون تبع. I know، I know. ما معي غير shotgun. حتى ما معي غير shotgun. شو؟ جيت. كيف؟ One shot. اثنين اثنين، انتبه، كل واحد فيهم معاه shotgun وهذا أسود. يلا يلا، ما معي mats، لاحظت ما معي mats. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف متت؟ ما فكرت كان في واحد ما معه سلاح. قلت خليني ندرع، صرت 65 وين؟ Okay. مستحيل فكرت. 73. كنت 73 صرت 65. انا صرت اسمه ما زدت ولا نقصت، راح راجع. أكثر. محمد. محمد. باك يا الله. عشان ما بعرف كيف بدي احكي، بس على الاغلب غبيتكم. هاي عملنا stream snipe. شو skin ك؟ ثاني حسن حسن. مستحيل، خلاص دخلنا الباص. لا لا لا، احتاج أساسا كنت كتير قريب، كنت بدي اعمل لكم stream snipe. محمد موجود؟ حامل شوي mute لل broadcast. لو لا بشوفكم بصور لك اياها. Okay. Finish. هاشم هاشم، انتوا اي rank؟ Diamond 1 ولا Diamond 2؟ Diamond 1 احنا الاثنين. حتى انا. انت مش diamond؟ اه صح انت diamond. انا ما بتذكر قديش percent انا بالضبط، بس بتذكر انه لو في game من الجيمات انت كنت 30%، انت قلت لي انت كنت 30%. لا لعبت اشي، لعبت، بس انه بعرف انه لو بجيب كم من game كمان منيحة رح اصير diamond 2. بجيمتين مناح رح اصير diamond 2. انتو هلا، انتو بجيمتكم هلا حتصيروا diamond 2 صح؟ اللهم لا حاسد يا احمد، اهدى شوي. ما معاي ماتسات. متى؟ ما معي ماتسات اشي، ما معي اشي. هاي اعطيته 110. استاهل. كنت full health بس عشان ما كان معاي نزل health ي. أنا والدو تبعي منيح كويس، يعرف يلعب. يا اخي ترى ما خلصنا، حتموت حتموت، حتعيش حتعيش. ماشي. هم اثنين عاملين خدعة انه والله one shot. health 9. بدك تموت بدك تموت، بدك تعيش ولا تعيش؟ health 9 يعني. افتح. أنا عندي 2 kills، teammate عنده 3. لا أنا عندي 2 kills، هو عنده 1. تعمل back. محمد وين؟ بسم الله. محمد شكل باشا restore drills عاشق. بنص ال map. صايمين دايما بيفوزوا خلص بس. هلا بعطينا عين. خلص اسكت يا حمد ان شاء الله. هلا بيطلع لنا دو فاطرين بيجلدونا. لا. لو يا عمي يا road to زف. يلعب فورتنايت قاعدين. هذا محل سري لا حد يعرف عنه إلا كل حدا يعرف عنه. أنا حفتح share عشان صدقني لو بس تدخل. إيه ولا حدا يقعد يعمل لي distract ولا حدا. نيو. Fight، أنا ب fight، أنا ب fight. لا لازم أتخبى، لازم أتخبى، لازم أتخبى. أنا الأداء بوضوح. وحش. Nice nice والله زلمة، والله زلمة وحش. لا في ناس. ال shotgun تاعك. وحش. اوه كيف عرف، كيف عرف، كيف عرف؟ انه باك باك. اوه لا محمد، بس للمعلومة احمد. شو؟ احمد معانا نفس ال game. شاطر يا اخي. اسمع، نفسي العب Floor is Lava يا اخي. صح؟ تلعب تلعب. بدي ال axe، بدي ال pickaxe. ترى كثير كثير حلو ترى، والله انا كثير حلو. انا واحمد واخته فزنا ثلاث جيمات متواصلة، جيمتين ولا ثلاثة. المهم ان الطور كثير حلو، تلعبه. شو؟ Floor is Lava، مش صح؟ كثير حلوة. اسمع، بس انتوا خلصوا جاي لك. game كم ماشي، انا ماشي. بخلص تبعتي. تلعبوا احنا الثلاثة محمد. يلا يلا. وين انا؟ معي Flopper Fizz، أنا معي Flopper أصلاً Fizz، تعال. ممكن، اصلا انا هي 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 الميز، هي الميز. اصلا هلا ممكن انا اموت خلص. تلعب مع احمد Floor is Lava. على الاغلب يمكن اطفي بعد شوي، رح اقرب يقدم لانه عندكم قرب الدنيا. ترى هو هون عندي هيا. ما اضلني خلص يا حاقد. هي عندي، هاي هون هون جوا جوا. منك بس حاق واحد زيك بس حاق. دخل دخل دخل. خذ الجناح. يلا. خذ الجناح. يلا يلا. يلا انا هيني خسر واحد بس حاقد على. okay انا هي هون. تخيل من سنوتي ل fencing لساته بيلحقني عشان من سنوتي ل fencing لسه بيلحقني. ولا رحت على reckless ولساته بيلحقني وتمي انا بدي وتمي وانا نزلت fencing. crack knock. مش كثير مناح هدول يعني احكي fencing. ايوه. كيف ما تساعدك؟ إيه، حلو حلو. لا خلاص كنت اخذ snipe. يعني شوي. راح انزل فوق هذا البيت. جوا أي بيت؟ كمان. هاي قدامك هاي. ولك نزلني. السلام عليكم، دخلت على تريوس بدريدو، انا healthy one shot. الماتشات تاعوني خلصوا. ما تطيرش، ما تطيرش. ماتشاتي خلصوا محمد. واحد على قد سريع. كانوا سابق 5 ثواني اسطوريين، صاروا ازبل كثير. لا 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 لا. الو سوي. تعالي لي تعالي لي، في عندي هون refresh. تعال في عندي هون refresh بسرعة. اعطيني mats كمان عشان اقدر ا fight. ما في، ما معي غير 3 build. معي 1 build انا. شو refresh؟ وين refresh؟ هي تعال بهاد هون، تقدر تعمل refresh هون وبنقدر نطير. نقدر نطير كمان. عرفت؟ الذهبي. ايوه خلص. تقدر تعمل سلاحك يا عمي اعملوه اعملوه اعملوه. وين نروح محمد؟ انزل هون، انزل هون. ماشي احمد عملوه، خلوا سلاحهم ذهبي ذهبي. اوف واحد واحد واحد. يا الله. هرب، اكل 16 blue. ادخل جوا البيت. دخلت دخلت، اكلت shotgun وانا دب ادخل. لا هنا. ايوه المي 100 one shot one shot skin scuba one shot وحش. هاي هون، هاي هون. وحش. هاي هون skin هون. ساعد ساعد. اجا اجا اجا. لحظة جل. من الشباك، من الشباك، من وراك. ال reboot ما اتاخذت بس بحكي لك. ها حاضر. طير طير طير. لا. يلعن. شجرة. ايوه فكرت بال box ما فتح. اسمع، جهز ال wings، روح على reboot هاشم، جهز ال wings وخذ. صعب. في سوبر فظيع. لا على فكرة سهل يخبطوا بالهذا. لا بس هاد كيف اهرب. يتحرك كان صعب. ساعد ما كان ساعد هون. سهل. ما كان السهل كيف روب، ما كان سهل. في فيديو تاني عاد بتفوت معهم. لا كيف؟ nice. في دو من شمالك، في دو من شمالك، وفي دو من يمينك. حلوة. أحمد شيلها. اوف. الله يعين ال team يلي هناك. nice. هل بهيك ساعدتهم؟ في واحد داخل السيارة نحس الدجاجة. شو الراب الحلو. هجم. هيا للآخر وخد شوطك وقف. ايش هلف وين انا عينت؟ معك low gravity تقدر. ايوه. بكامير فيه. nice. استعملها، راح يروح عليك ال low gravity. لا عادي عادي، انا بطير بال wings. من الشباك تقدر تعطي. هنا. nice. سلف. دمجت بكفي. او تنزهق مني. لو تقدر تساعد ساعد، يعني لو انت هيك تقدر تساعد. الأغلب لا. هم واقفين. هذا محمد هذيك مرة ساعدني وكان علينا fight وب FNCS. لا لو هيك عادي ساعد. ما بدك اياه يساعد ب game rank. وكان ال fight احنا جواته، احنا جواته ريبوت كان جوا لا، بس ال fight. لو ب FNCS كترتها. والله ب FNCS. حلوة. انت لحدا يعطيك snipe. احمد. نعم. شيلها. ما عم بعمل هيك stick drift. وهذا ال X، ال X على شو اسمه. استنى ده. خلص وقف. جرب اعمل هلا، جرب اعمل هلا. خلص بطلت بدي اتفرج. احسن شي ماسين كشبابلا. نصيحتي اهرب بال wings. هاي نصيحتي انا. لا اعمل شجاع. nice وحش. فنشو أهم. You got this, you got this. شوف شوف شوف. You can, you can. حلو. اهرب بال wings اسرع ما عندك صدقني. اهرب بال wings، ما تهتمش على شيء. اهرب بال wings. اوه ما في مشكلة. هلا رح يجي لك، يجي لك واتساب بيجي الساعة 5. حلو. قربنا عشان قربنا قربنا شباب. سأقول حليب. محمد زيت عند إيه؟ ها تتذكر أيام كنا نلعب arena أنا وأنت؟ هذا إحساسي. كنت دايما أعلب، كنت دايما أعلب، صح؟ تتذكر؟ كنت بدك تحضرني. أنت كنت موصلني Contender League وأنا لعبي Open League أحسن. تتذكر؟ أيامها أنت استحملت، صح؟ استحملت. محمد بالله عليك ثواني ثواني وحياة الله. خلص بس خلص خلص. بس هلا روح تعالي. لا ده ما ساعدني. لا ما راحت. عندنا extra teammate. راح شينوك واحد والتاني dead. بس خلصنا ال fight. قلت لك ما حيخسر. تاخذ drum gun. ما حنخسر ال fight. تقول تخلص يلا. هاشم هلا، هاشم لا، لا، هلا هاشم هلا صار له reboot، وهي loot ه احسن من loot ال end game، صح؟ لدرجة ايه؟ لا احسن، احسن من شو قاعد بعضد اظافري وقاعد بلعب بالسكس، بنزله بطلعه بنزله بطلعه. اسمع هاشم الساعة 5:20. ايه شو الرمز هذا؟ كاتبين total kills 8 وانا 2. شو؟ والله فورت، فورت هاي فورت مشكلة. فورت دفقع بوكس اللي اخترعها والله. اصلا مين يلي اخترعها؟ oh sheesh Epic Games. ضفدع man اخترعها. هاشم قاعد بطير، هاشم قاعد بطير زي العصفور. ده انا واحد. ها ها. لا غلط، انت مش عصفور، انت ضفدع. صح صح، انا ضفادع. انا ضفادع. سنايبات انت خليك خليك خليك، انا بعطي سنايبات. لا خليك معي اثنين، خلص بسرعة. ماشي. رحنا نجمع اللي معهم ميدالية. يلا. فيهم ميدالية بالأرض، في ميدالية بال German gate. عاد اخذ، عاد اخذ ال siphon. انا بس بدي تبع الهديك اللي يعطيك نفس ال zero point. انا بدي تاعت ال siphon. ليه يا اخي؟ طيب ليه؟ هاشم. في four splashes. هيلهم هيلهم بسرعة. Flopper، Flopper، Flopper. والله هاي Flopper. يلا روح طير. ولا هيا هيا. يلا هلا. لا انت بلكني. يلا وين؟ هون هون. يلا. هاي ميدالية ماخذينها. هاي الدو تاعي معهم ميدالية، جايين. انزل على الجبل هون. هاي جاي بالبحر، نط هلا بالبحر، رايح عند drop واحد. هيو قاعد ببني مثل. لا شيء. ايوه قاعد اعمل crank 90. هاشم نصيحتي اعطيه وحده. اهدى اهدى اهدى. مات. بسرعة بسرعة، خذ خذ الميدالية. صاحبه شو هاد كل شيء له؟ نتفه بصير crack. اوه سبحان الله. انت اللي بتصير crack. دخل بوكستك واحدة. hello. لا لا ما تقيمها، ما تقيمها. وحياة الله فورتنايت بهذا اللعب زبالة. وحش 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 زلمة. خلص قتلت وحش. انا رايح. ايه. طير طير بال wings. لا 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 بيعمل لك flame. استفزاز. أحمد شفت شو صار؟ ترى خشين fight تاني. ساعد ساعد وراك، ساعد وراك. انت دمجته team team. شو كان قاعد بفجرك السؤال؟ شو كان كلينجرات ودخلت في ال box وانا مبكس full، كيف؟ ساعد ساعد هنا. عشان هي ال clinger بتكون اقل، بتكون بوحدة في 4 بيطلعوا، فجرت واحدة منهم الثانية دخلت ال box. اسمع بس بروح على ال loot انا بس. loot المكان اللي اخذنا هذاك. وبعدين فتحوا. انا بس خليني ا loot وحياة الله، وحياة الله اللي يشوفه هو لعبهم من زبالة. تقدر ترجع عليه. لا ما حرجع على ال loot لانه هناك في fight كثير كبير. حروح على ال fight هذا اللي هنا فيه 116. لا فيه اشياء احمد كثير قوي. محمد بس تقدر تعطيني كل الاموات. وحش وحش بس بدي كل الاموات وماتات. Technically بدك كل شيء الا الاسلحة يعني. بعدين بدي ارجع على ال loot. لا ما بقدر مستحيل. ما فيك خلص. خلص الا لو بدك تموت. ما معي medkit ترى. تلحق جيب المي هاي الأسف. يلا بتلحق. الله. معك جناح؟ عشان معك جناح. لا والله ما معاي. احمد ترى احمد حكيت لي مليون مرة انه تخيل لو المي زي Slurp Swamp. بس بس محمد. سامعينك. شو ماركك؟ شو ماركك؟ حدا عامل لك؟ لا الناس عندي. شفته والله. كمل كمل. شوف ضوء صغير، كانت حدا عامل لك snipe. جيت جيت عملت boost. هذا سولو، هذا سولو. جيت جيت نازل له. تعال بس خد هاي. اكلت اكلت damage، اكلت damage، اكلت damage من الدوب. يلا يلا. اي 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 وحش. اعطاهم 200. ايش ايش يروح لك. في معاه ميدالية. في gold frenzy، بسرعة بسرعة هات. في معاه ميدالية. ما بعرف. بالسيارة. لا ما معاه. 29 2 times blue. شو هالذكاء؟ 30 white. One shot. 115. 30 white. خلاص حيموت حيموتوا بال zone. حرك حرك بالجناح، حرك حرك بالجناح. رح يعطوك beam. خلاص بس خلاص ضايل واحد و30 white بال zone. هيا هيا هيا. صرت. Dead. قرقص. Yes, let's go. هلا نلعب كلنا مع بعض. لا خلص طفي، ضايل شوي بعدين عندي. كان معكم هاشم القاتل هاشم نايف.